فلسطين حق لنا المسلمين، وسوف يحررها مسلمون. فلسطين ليست لجنس العرب، وليست ليعقوب من ينسبون. فلسطين ليست لآل الصليب، وليست لصهيون من يخدمون. فلسطين دار لمن ينتمي لدين الإله به يعملون. سلوا الدهر من أهلها يخبروا، سلوه يقل أهلها المسلمون. وتاريخها قال كل سلام إذا ما حمى عرضي المسلمون. وقد حفظت قصة المسلمين، وتدري بأنهم العادلون. وتنتظر القدس جنداً لنا، كماتاً أسوداً وهم يردعون. جيوش اليهود بحد السلاح، بذاك يؤدب من يعتدون. ومهما يطول الزمان فلا يظل البغاة هنا يحكمون. سيظهر جيل من المسلمين بإذن الإله وهم ينصرون. فلا يغسل العار غير الجهاد، وخير الرجال هم العازمون. ولا خير في سلم من يعتدي، دعاة السلام هم الكاذبون. ولا يعرف الغرب عدلا إذا جرى القتل فينا وهم ينظرون. ولا يعرف الغرب عدلا إذا جرى القتل فينا وهم ينظرون. فإنهم إخوة في الدماء، فلا أبدا يرحم الظالمون. فصبرا أيا قدس لا تقنطي، يقينا سيأتي لك المسلمون. كأني أراهم بحق أتوا، وجند العدا خيفة يهربون. ولا يأس يا قدس مهما طغى، علينا جموع غدا يغلبون. ألا عالم الغرب لا تنس ما فعلتم بنا إنكم مجرمون. تذكر سيأتي لنا دورنا، وحينئذ أنتم الخاسرون. فليست فلسطين ملكا لكم، تفرون يوما وتستدبرون. بحرب كما كان أجدادكم، ألستم بذلك من تقرؤون؟ فعودوا عن القدس قبل الفوات، فإن فات لا ينجح المنذرون. فمن ظلم الناس لا يفلح بشيء كما يشهد العالمون. ومن مر في القدس حدث عن ديار يعمرها مؤمنون. ولا يطمس الحق من يعتدي، وأفشل قوم هم المفسدون. ومن أيد الخير خيرا فعل، أولئك حقا هم الفائزون. سيبقى هتاف ينادي بأن رجوع لكم أيها الغاصبون. حقيقا فلسطين للمسلمين، ودوما يزينها مسلمون. حقيقا فلسطين للمسلمين، ودوما يزينها مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله.